الأهلي يطمئن جماهيره على ياسر إبراهيم ويؤكد أن اللاعب تم استبداله لشعوره بدوار فقط ولا يعاني من أي إصابات عضلية. المنتخب الثاني يستبعد حسين الشحات من معسكره القادم بسبب تعرضه لشد في العضلة الخلفية أمام كهرباء الإسماعيلية اليوم. والأهلي يخضع اللاعب لأشعة لتحديد موعد عودته للفريق مجددا. إشادة كبيرة من عماد النحاس والجهاز المعاون له بأشرف بن شرقي بعد ظهوره بمستوى مميز جدا وتسجيله هدف أكثر من رائع أمام كهرباء الإسماعيلية من كرة ثابتة. تحفظات جماهيرية كبيرة على الأداء الدفاعي للفريق في مواجهة كهرباء الإسماعيلية واستقبال الفريق 11 هدف في 9 مباريات فقط في بطولة الدوري، وهو ما يؤكد أن الفريق يحتاج لعمل كبير جدا على المستوى الدفاعي لتفادي هذه الأخطاء الساذجة التي تتسبب في استقبال أهداف. زيزو يصل للمساهمة رقم 5 مع الأهلي في بطولة الدوري بعد صناعة هدف جديد أمام كهرباء الإسماعيلية، ومحمد هاني يصل للمساهمة الرابعة بعد صناعة هدف كوكا. موقع سوفا سكور العالمي يمنح أحمد رمضان بيكم أسوأ تقييم بين لاعبي الأهلي في مباراة كهرباء الإسماعيلية بعد ظهوره بمستوى متواضع. محمد هاني يحصل على الإنذار الثالث أمام كهرباء الإسماعيلية ويغيب عن الأحمر في مباراة الاتحاد السكندري بعد التوقف الدولي. الأهلي يطالب رابطة الأندية بتأجيل مباراته أمام الاتحاد السكندري 24 ساعة وإقامتها 22 أكتوبر الجاري بدلا من 21 من الشهر ذاته بسبب فارق التوقيت بين المباراة ومباراة بطل بوروندي التي ستقام خارج البلاد يوم 18 أكتوبر الجاري، وهو ما يعني أن الفريق سيعود في اليوم التالي ولن يكون هناك سوى يوم واحد فقط للاستعداد لمباراة الاتحاد السكندري. عماد النحاس يمنح لاعبي الأهلي الغير دوليين راحة 3 أيام قبل العودة لاستئناف التدريبات استعدادا لمباراة بطل بوروندي. طبيب الأهلي يعد عماد النحاس بمحاولة تجهيز كريم فؤاد في فترة التوقف الدولي ليكون متاح للمشاركة مع الفريق ابتداء من مباراة بطل بوروندي. قناة اون سبورت تحصل على حقوق بث مباراتي الذهاب والإياب للأهلي في دور ال 32 من دور الأبطال أمام بطل بوروندي. عماد النحاس يؤكد أنه مستمر مع النادي الأهلي الفترة القادمة ولم يتم اختاره بموعد قدوم المدرب الجديد، وسيعمل خلال الأيام المقبلة على إعداد العناصر الغير دولية لفترة ما بعد التوقف. وليد صلاح الدين مدير الكرة بالنادي الأهلي يؤكد أن إمام عاشور حالته تتحسن تدريجيا ولكن مازال يحتاج وقت للعودة للملاعب، ولا يمكن تحديد موعد معين لعودة اللاعب، ولن يخاطر الأهلي بعودته لأن أي مجهود كبير سيشكل خطورة كبيرة على حياته، لكن الجميع يتمنى أن يتحسن اللاعب بأسرع وقت ممكن ويعود للفريق قريبا. وفيما يخص تعديل العقود فالجميع أغلق الحديث عن الأمر تماما في النادي منذ قدومه للفريق وتحدثه معهم في هذه المسألة، ولاعبي الأهلي هم الأكثر التزاما في مصر ولا يوجد في الأهلي شيء اسمه طردية، واللاعب لا يمكنه أن يطالب النادي بطردية، ولكن لو الأهلي رأى أن هناك لاعب معين يجب أن يحافظ عليه فترة أطول فيمكن وقتها أن يستدعيه ويقوم بتمديد عقده وتعديله، والأهلي سيقدم لكل لاعب من اللاعبين التي تنتهي عقودهم عرض، وأي لاعب سيوافق سيتم التجديد له، وإذا لم يوافق أي لاعب سيشكر النادي وسيحضر بديل جيد له ويؤدي نفس الواجبات وبنفس الإمكانيات، ولا يوجد أي مشكلة في هذه المسألة. علاء عبد العال مدرب غزل المحلة يؤكد أن النادي الأهلي لديه اهتمام كبير بضم محمود صلاح لاعب المحلة الذي سجل هدف في مرمى نادي الزمالك اليوم. وفيما يخص الأهلي فهو يرى من وجهة نظره أن الأحمر يحتاج مدرب كبير وأجنبي لأنه يشارك في العديد من البطولات العالمية والدولية، وعماد النحاس لا يمكنه الاستمرار كثيرا مع كامل الاحترام له بسبب الضغوط الكبيرة. طبيب الأهلي يمنح الضوء الأخضر لجراديشار للتواجد مع منتخب بلاده في معسكر أكتوبر بعد تخلصه من الإصابة تماما. غضب عارم يسيطر على لاعبي الزمالك بعد إبلاغهم من عبد الناصر محمد بإيقاف باقي مستحقاتهم بسبب التعادل مع المحلة وفقدان الصدارة. قناة نادي الزمالك تهاجم جون إدوار بكل قوة بعد التعادل مع المحلة وتؤكد أن نادي الزمالك ليس ملك له حتى يعاند الجماهير ويتمسك بمدرب لا يليق بأن يقود فريق كبير. خالد الغندور ونجوم نادي الزمالك السابقين يهاجمون فيريرا بشكل كبير ويؤكدون أن استمراره مع الزمالك أصبح غير مقبول على الإطلاق، خصوصا أنه مدرب لا يصلح لتدريب فريق يلعب على بطولة. جماهير الزمالك تهاجم حسام عبد المجيد مدافع الفريق بعد تعادل الفريق أمام غزل المحلة في الدوري وتطالبه بالرحيل للأهلي. أحمد شوبير يبدأ في الظهور حلقتين فقط عبر قناة النادي الأهلي ابتداء من نوفمبر المقبل بعد اتفاقه مع قنوات النهار على الظهور عبر شاشتها 4 أيام الفترة القادمة. الصحافة الألمانية: نادي الهلال السعودي مستعد لدفع 100 مليون يورو كراتب سنوي لهاري كين لإقناعه باللعب في صفوفه الموسم القادم. حسام حسن يواصل تجاهل أحمد الشناوي حارس بيراميدز ويضم محمد الشناوي ومصطفى شوبير وعبد العزيز البلعوطي ومحمد صبحي لمعسكر المنتخب القادم.
ويضم كل من ياسر إبراهيم ومحمد هاني وأحمد نبيل كوكا ومروان عطية وأحمد سيد زيزو وتريزيجيه من الأهلي، ويستبعد ياسين مرعي. ويضم حسام عبد المجيد من الزمالك ومهند لاشين ومحمد حمدي ومصطفى فتحي من بيراميدز، وأحمد عيد وخالد صبحي من المصري وأسامة فيصل وعمرو الجزار من البنك الأهلي. وهذا بالإضافة إلى رام ربيعة وصلاح وإبراهيم عادل ومصطفى محمد وحمدي فتحي الخماسي المحترف. حلم طولان يضم ياسين مرعي ومحمد مجدي قفشه وحسين الشحات ومحمد شريف لمعسكر المنتخب الثاني من الأهلي. ويضم كل من عمر جابر ومحمود الونش ومحمد إسماعيل من نادي الزمالك. ويضم كل من أحمد سامي وأحمد الشناوي وأحمد عاطف قطة ومروان حمدي وكريم حافظ من بيراميدز. ويضم كل من محمود جاد ومحمود رزق وأحمد هاني ويحيى زكريا وكريم الدبيس وعمرو السولية وغنام محمد وعمر الساعي ومصطفى شلبي من بقية أندية الدوري. إبراهيم حسن مدير المنتخب الوطني مبررا عدم ضم أحمد الشناوي حارس بيراميدز للمنتخب الأول رغم تألقه الكبير الفترة الأخيرة. الجهاز الفني وضع الأولوية للحراس الأربعة الذين شاركوا مع المنتخب خلال مشواره الطويل في تصفيات كأس العالم تقديرا لهم ولمجهودهم حتى أصبح حلم المونديال على وشك التحقق على أرض الواقع، خاصة وأن الحراس الأربعة يسيرون بخطى ثابتة ويحافظون على ثبات مستواهم مع أنديتهم. وهناك عناصر كان من المفترض أن تتواجد في المعسكر أيضا مثل عمر مرموش وعبد المنعم ومحمد شحاتة وإمام عاشور وصلاح محسن وزلاكا ودونجا، ولكن الإصابة هي من منعت تواجدهم. وبكده تكون انتهت أخبارنا، وأتمنى تشاركنا برأيك وتقول لنا شايف من وجهة نظرك مين تاني أحسن لاعب في مباراة النهاردة بعد أحمد نبيل كوكا. هستنى رأيكم واشوفكم على خير في حلقة جديدة.